شو تحسين معنى يمنى للحب؟ أمان. أمان. حلو. ليش؟ يعني أنا نهار اللي حلاقي الشخص اللي أنا نام ومرتاحة، أمان، هيك سلام، أمان، تتكل عليه، يعني تعرف إنه أنت مستحيل توقع، في حدا وراك، لو وقعت في حدا حيحملك، هيدا الشخص اللي أنا ححبه for sure. إني كبرت ما عندي أمان، ما عندي ظهر، ما عندي سند. فأنا بشوف اللي الرجل اللي أنا ححبه لازم يكون سندي، لازم يكون ظهري، لازم يكون أنا حس معه بالأمان اللي أنا ما حسيته بحياتي. إذا ما عطاني هيدا الشيء شو بدي فيه؟ I don't need him. ولا بشي. إذا ما عطاني هيدا الشيء مش بحاجة له ولا بشي.